أخذنا بالمحاضرة السابقة النوع الأول عندما تكون السرعة ما معلومة. فطبعا هذه سيمي اوتوماتيك، احنا بالجهاز يعني كاليبريشن يسموه سيمي اوتوماتيك كاليبريشن، يعني عندي نقطتين معلومة بالسمك بالجهاز اسجلهن، راح يعطيني ايش قد السرعة اللي صارت. طبعا هذا يعني كالكوليتر داخل الجهاز، يعني هي الموجة تخترق فد سمك معين ترجع تخترق مرة ثانية، فهو راح يحسب حسابات الفيلوسيتي قد تردد قد طول موجي صار، فيطلع سرعة الموجات اللي صارت داخل المعدن. وهاي الحالة انه انا اقدر اعرف سرعة يعني الموجات في اي معدن بعد معرفة السمك مالته من خلال تسجيله بالكالكوليتر بالجهاز. يعني اليوم نجي ناخذ الحالة الثانية اللي هي الكاليبريشن عندما تكون الفيلوسيتي معلومة. زين، احنا عندنا سرعة الموجات الطولية هي ضعف بالحديد. اذا ناخذ الفي ار 5960 متر بير سكند، والشير اللي هي 3260 متر بير سكند. الفحص الأول يعني أنا بسوي كاليبريشن، يفترض لازم أسوي على النورمال بروب والأنجولار أو خلينا نسميه شير ويف أو الأنجل بروب. هسه احنا بأي فحص يعني مثلا اللحام لازم منطقة الهاز يعني لازم انه افحصها. هذه هسه نفرض اللحام ومنطقة الهاز اللي هذه لازم شنو تنفحص نورمال بروب يعني جانبيا. ليش؟ لانه انا هسه هاي المنطقة انا راح افحص بيها، فانا يعني اضمن انه هذه خالية من اي عيب داخل من ضمن السكاننج مالتي بالانجل بروب الحالة الثانية. زين، احنا عرفنا شلون نسوي الكاليبريشن بالنسبة للنورمال بروب. هسه اليوم نجي لمن راح نجي ناخذ الانجل بروب. طبعا لازم عندي انا في كل حالة يعني من اغير فد متغير لازم اسوي كاليبريشن. طبعا يتضمن هذا الرينج اللي عندي انا. هسه انا راح اسوي كاليبريشن على البروب 70. هذا بروب 70. زين، استخدم الفي 1 على اعتبار انه انا عندي طبعا بالنسبه يعني الاسماك العاليه عندما تكون الموجه القصيه. شوف هسه هنا احنا هسه لاحظ هذا المخطط نستفيد من عنده. نعم. هذا المخطط نستفيد من عنده. طبعا انا هنا شنو عندي هذا السمك العينه. نعم. زين، وهذا الموجه اللي تخترق طول مالتها يعني. فاقاطع اي سمك عندي، لاحظ هسه اي سمك اقاطعه هنا اشوف انه هذا الموجه بالروت يعني ايش راح يصير عندي؟ راح يصير عندي اشاره هاف سكيب وفول سكيب. قد تكون مو واضحه، هسه اوضحها هنا. عندي هسه هذا السمك اللي خلينا نفرض لحام هسه هنا. زين، فعندي هذه الموجه تنطلق منها بالبروب، فراح الهاف سكيب اللي هي شنو؟ اللي هي المسافة اللي يعني اللق واحد يعني انعكاس واحد، مو يعني فضربة بالروت، هذا يسمونه الهاف سكيب. الفول سكيب الإشارة الآن طبعا إذا أكو عيب هنا راح يرجع صح، بس إذا ماكو راح تستمر تنعكس مرة أخرى، وهنا يسمونه الفول سكيب.
انا بالجوين جوين اذا اريد افحص الجوين كله اغطيه ترى هذا جوين، هذا البروب، هذا هنا راح يفحص لي هاي المنطقة هنا. طبعا لازم انا احسب من السنتر مالت الجوين الى السنتر مال البروب. هاي المنطقة هي يعني الانترستد اريا اللي انا اسوي بها سكاننج. فهسه تلاحظ هنا من اخلي البروب هنا راح تجي لي اشارة من الروت. من اجي احرك يعني البروب خلي يكون هنا، ايش راح يصير هنا؟ راح يغطي هاي المنطقة، صح؟ من اجي هنا راح يغطي هاي المنطقة، من اجي هنا وهكذا. الحالة هنا طبعا يعني انا لازم افحص تو واي مو ون واي، يعني هذا الجانب منها لازم افحص بنفس الطريقة، نفس العملية اسويها زين وهكذا. فيسوي سكاننج فوليومتريك على اليمن على الجوين من الفيس مالته الى الروت زين. فالقصد انه انا هسه لما اجي يعني هذا المخطط هنا، هسه هنا عندي هذا البروب وين السمك اللي يعني هسه هو نفرض مثلا ايش قد 15 20 اقاطعه، فيطلع لي الاشاره الهاف سكيب ومن استمر وياه. شوف هسه هنا مثلا هنا هاف سكيب، من يكمل انعكاس ثاني هذا فول سكيب. هذا المخطط لازم تصورونه وكل واحد عنده. لا هذا المخطط شنو اسم المخطط؟ هذا مخطط يعني يعطيك العلاقه بين السمك والانجل بروب، يعني مجس الزاوي ويا سمك اي عينه. معناها اذا عندي سمك معين على اساس هذا المخطط استخدم يا زاويه هو هذا بعد ما اروح انا هسه تلاحظ اكو علاقه بين جدول موجود. هذا بعد يعني الحاجه بعد تنتفي الى الجدول. هذا يعني تصورونه انت بالنسبه بتروح تسوي سكانينج لاي قطعه انت تعرف السمك مالتها، راح تشوف اي بروب. هسه انا عندي طبعا بروب 45 و60 و70، اكو بروب 80 بس ما موجوده هنا. افترض لازم يعني تسوي له نفس لان هي هذه شنو الزاويه، يعني انت طبعا تقدر ترسمها، انت تقدر ترسمها تمس الزاويه على الانجل مالتها وتخلي تدريجات يعني سكيل. نعم. تقدر تطلع ايش قد الدبث ويا العلاقه ويا الزاويه. عندي سمك معين ما اجرب اكثر من بروب مثلا بكذا انجل حسب هذا الجدول. اي هو هذا شلون مسوينه، هذه زاويه 70 شو مسوين مدرجينها. شوف هذا ست تدريجات، الاكس اكسس والواي اكسس شنو بشنو. هذا هسه هذا الدبث، هاي الاكس اكسس هاي المسافه اللي هي على الوجه اللي هي هنا، مسافه من سنتر الجوين الى سنتر البروب. هذا زين انا احرك ضمن مسافه، يعني انه انا مو بكيفي اروح يمنى او يسرى، لازم عندي محدد. طبعا لازم اخططها، يعني عندي الهاف سكيب مثلا خط والفول سكيب خط، فضمن هاي المسافه انا شنو راح يصير عندي. انا اخلي لا على التعيين لو اكو مسافه محدده. انا اكو مسافه محدده هاي هنا. يعني هسه هاي شوف هسه هنا البروب عن منطقه اي الجوينت اكو مسافه. اي لازم اكو مسافه. زين احنا قلنا هذه تستفيد من عندها معرفه الباث مالت الموجه ومعرفه المسافه يعني اللي هي من سنتر الجوين للبروب. هسه وضحت هاي الحاله راح اسويها هنا يعني الكاليبريشن. الرينج انا عندي المسافه 100، فاذا 250 هذا اوكي ما عندي مشكله. السرعه خليتها 3250، هي خلينا نقول مثلا 60
60 1 2 10 ما يأثر يعني. هذا صفر، هذا هم صفر، صفر اثنيناتين. نجي لمن إلى هذا بولس، ما عندنا أي متغير. نجي إلى الريسيف ريجكشن خلينا صفر لأن حتى لا هذا شنو؟ هذا ما شرحته ترى، الحقل كله ما شرحته. هذا الريجكشن هو انه انت اكو بعض الحالات عندما تفحص معادن كورس جرين مالتها فيصير اكو هاش ناصير، فانت تنطيه شنو هاش قصدك يعني؟ يعني شلون الموجات متداخله يعني هيك هالشكل هذا احنا نسميه هاش هيك، فتعطيه صفر على مود هذه تخمدها يعني. هو شلون هو طبعا داله للتخميد يعني، يسوي دامبنج لها. زين الفريكونسي ضمن الرينج عندنا بوزيتيف. نجي الى النافذه الثانيه اللي هي الكالبريشن، ما اسمه، احنا اروح لهذا اغير الزاويه. الاكس فاليو هذه اللي سالت عليها البارحه. شنو الاكس فاليو؟ الاكس فاليو هي المسافه من هذا عندي البروب، عندي الاندكس، هاي هنا الاندكس اللي هي ترسل الموجات، ما ترسل من الوجه، هي ترسل منين؟ من هنا. فالاكس فاليو هي المسافه من وجه البروب يلمن الى الاندكس، يسمونه اندكس بوينت. الاندكس بوينت محدده يعني هنا، شوف هذه محدده، الاندكس بوينت هذه نقطه هي اللي تنطلق من عندها الموجات. هسه هذه اذا تحسبها انت من وجه البروب الى الاندكس بوينت هي تقريبا 12 ونص. هذه موجوده، هاي النقطة، هاي هسه هذا اذا نحسبها المسطره هذه، حسبوا لي اياها ايش قد يعني، قيسيها من وجه الباب كله لا بس من يعني النقطة مالت الحفرة هذه لحد الوجه 12 ونص، 12 تقريبا، 12 ونص، خليتها انا 12 ونص انا. اوكي هسه وضحت هاي الفكرة؟ هاي لازم تعرفها يعني. اي مو البروب تعرفها. اي فشنو الغاية من عندها؟ هذه انا قلت الغاية من عندها. احنا من راح نسوي فحص فهو راح يصحح المسافة هذه انت من تسجلها يعني، هو ماخذ على اعتبار انا بالنسبة لي راح اخذ من احدد عيب هنا مثلا فرض منين راح اقيسه؟ راح اقيسه من هنا لهنا، بعد ما اقيسه من الهاي على اعتبار شنو راح يطرح هاي المسافة اللي هي 12 تقريبا. ما انطيتها الجهاز وضحت؟ زين شنو عندي بعد بالنسبة طبعا هاي ال LCD ممكن انه اقدر اغير حسب الاضاءة اللي عندي. الخلفية اي يعني هنا هذا الاسود بالليل، الاسود بالليل فعلا ساعة بس التليفونات بدارك مود تشتغل بالليل. هسه هذا ارجع للنافذة مالتي هذه هسه شنو راح عندي المسافة من هاي النقطة صفر هسه إلى هذا 100 يعني. هسه إذا نقيسها حسب زاوية حسب زاوية البروب يعني مو 70، إذا هسه خلي الزاوية 70 فنقيسها يعني قد يطلع يعني أنا هسه 100 مو صحيح؟ اوكي استاذ شلون عرفت هاي زاوية 70 ده على يعني هاي الزاوية 70 هذا البروب 70 خليت البروب 70. أي هسه عندي أنا هذا البروب وهاي المسافة. زين أعلي شوي الجين، طلعت عندي هاي الموجة، هذه الموجة حاليا هسه شوفها هذه هسه طلعت
أخليها أقصى ما يمكن. الآن هي 80%. أروح للجيت، أقاطعها تطلع 114. هي مو صحيح 114، المفروض لازم أصفرها أخليها 100. شو أسوي؟ أروح للبيس، أروح للديلي لأنه فرق الديلي. أسوي هنا لا نصير 100. نعم. هنا لا نصير 100. أي بس هنا 99. نسوي له فاين تدريجات أقل شوية. هاي 100 صارت. أوكي. هسه الآن الجهاز معاير 100. ما سويت له يعني شو اسمه كاتش؟ لا سويت لك كاتش. هذا يعني قصدك ما سويت له ريكورد؟ اي حتى يعرض. لا ريكورد ذاك يسجل اللي موجود. اذا يسجل يعني اذا السرعه ما معدومه. انا خليت السرعه. هسه كل شيء هذا مانيوال. هذا الكاليبريشن هو مانيوال وليس سمي اوتوماتيك. يعني الجهاز الان انا كل الداتا انا انطيت اياه، ما سوى لي فضل هو بالاسم، ما سوى لي اي فضل. انا بالعكس سويت له فيدنج من يمي. الديلي اعتمدت انه البروب 70 بحيث انه يسوي ريفلكشن على ال70. طلعت عندي هذه بس تقريبا هاي الاندكس بوينت على الصفر كلش، مو؟ شنو هاي هنا هاي الاندكس بوينت مو جاي على الصفر؟ اي هو هنا هسه. طبعا انا هاي النقطة هنا انطلاق الموجات. زين، هذا طبعا هسه جهاز اقدر اشتغل به. بس شو اسوي؟ يعني بالسكاننج من اسوي سكاننج يعني الجين شويه اعلي، يعني ما ليش؟ لانه طبعا هذا هنا اسجله، هذا يعتبر ريفرنس جين. هذا اللي سويت بكاليبريشن لازم اسجله. زين، انا اكو فد شغله مهمه جدا يعني ورا هاي العمليه لازم شو اسوي؟ اسوي رسم الداك دي اي سي، لانه حتى اسوي يعني شغل يصير صحيح، الايفالويشن مالته يصير صحيح، يفترض لازم اسوي ال دي اي سي. عرفناها شنو هي الديستنس، امبليتيود كوركشن، تصحيح للمسافه، لانه انا خلال اسمه راح يصير عندي اتنويشن، فانا يعني جاي اعوض الاتنويشن بالداك، لان حتى العيب اللي هنا نفس الحجم راح يطلع لي باشاره اقل هنا، يعني نفس العيب بعد ما يكون الطاقه هنا عاليه وهنا تصير الطاقه قليله، فتعاملي وياه شلون راح يصير؟ لازم ارسم الداك، والداك راح يصير طبعا بالجهاز. ليش نرسم الداك؟ الداك اللي انا راح اسويه الايفالويشن راح يصير هو ريفرنس الايفالويشن العيوب اللي اسمها، لانه تعرف انت خلال المسار الموجه بالمعدن راح تتعرض الى سكاترينج، تعرض الى اتنويشن. الاتنويشن هو سكاترينج ورفلكشن وفريكشن، احتكاك، لان الطاقه لا تفنى ولا تستحدث. يعني هسه تقول انت هذه الطاقه من راح تروح، زين ليش ضيلت؟ ليش صار بها هذا الدامبينج؟ صار بها بسبب الاتنويشن اللي هو مجموعه من الانعكاسات والانكسارات اللي داخل المعدن، وقسم من عندها يتحول المن الى هيتنج، يعني اي امتصاص يصير داخل. زين، فالداك هذا طبعا يرسم الجهاز. لازم عندي بالنسبه للانجل بروب لازم عندي سايد درل هول اللي حكينا عنها البارحه، هذه قلنا هنا ثقب على ربع، هنا نص، هنا 3/4. هذه راح تطلع البوينت الاولى اسجلها، هذه مسافتها اكثر راح تطلع بوينت ثانيه اسجلها، هذه راح تطلع بوينت 3 اقل. النوب اعكس
هذه منها راح تطلع لي بوينت اقل، فهذا هو راح يطلع الداك، راح يرسم الجهاز على الشاشة بهذه الطريقة. طبعا احنا هسه لو نلاحظ الاكسبتنج كرايتيريا اسم راح اراويكم بعدين نخلص المحاضرة، بس على السريع الايفالويشن مال يوتي عليه من يعتمد. هنا هاي النقاط احنا قلنا قبل جهاز، هذا طبعا هذا ديجيتال، قبل جهاز انالوج كنا نرسم على يعني على الجهاز بوينت، يعني تطلع نخليها على مارك، نخليها وبعدين نرسمها. هذا يفيدني بالايفالويشن، عيب يطلع عندي ما اعرف يعني مرفوض مقبول، فهو حسب ذاك. اكو بعدين الدي جي اس، هذا الدي جي اس هم عبارة عن كيرف يطلع بهذا الشكل، يرسم الجهاز دي جي اس، هم يسوي لك على فد هول ريفلكشن يطلع لك رسمه بهذا المنحني، وهم اكو بي ايفالويشن الى هاي الحاله. هسه اكو نعم كيف قلنا ديبث وين اكو فريكونسي ولا ديستانس بي بعد شلون؟ كيف الرسم نعم ديبث وفريكونسي ولا ديبث وديستانس كيف مع الداك. هسه هذا الداك اللي رسمته ايش بيه؟ شنو المتغيرات مالته؟ المتغيرات مالته المسافه، الباث مالت الموجه مع العمق تتضاءل طاقتها، قصدي يعني فهو يعني تعويض الامبليتيود هي تتناسب تناسب شنو؟ مو طردي، عكس كل ما زادت المسافه قلت الامبليتيود. زين، وهذا طبعا هو داله لوغاريتميه طبعا، لوغاريتم. شوف هذا هسه يعني التضاءل بالطاقه التنويشن هو طبعا يقاس بالدي بي، هذا طبعا داله لوغاريتميه من خلال يعني مسار الموجه داخل المعدن، التعرض الى لان هنا عندي جزيئات متراصه، ما عندي مثل الهواء، هو يعني جزيئات متباعده. يعني هسه الضوء اذا يمشي بالهواء اكو احتكاك يصير وتقل طاقته، بس اذا مقارنه الى هنا اقل راح يصير، لان جزيئات الهواء دنسيتي مالتها اقل. يعني فعلا بالنسبه احنا هذا التعويض طبعا بعدين راح نشوف انه الاتنويشن نحسبه حساب ايش قد فقدان جاي يصير، ايش قد فقدان جاي يصير اتنويشن، على اعتبار انه هاي القيمه اثرت عليه بالفحص، فاسجل اتنويشن. هسه اكو سؤال هنا على الكالبريشن، يعني شلون سويت هذه؟ طبعا من اغير هسه لو لاحظ اغير 60، ايش راح اسوي؟ بس هذا بروب 60 غيرته، طبعا الفريكونسي ضمن الرينج، لان هم انظر اجي هسه للبيس. قدم الجهاز شوي. كل عمليه تغيير بروب او كوبلنت او اي متغير اخر ايش راح يصير؟ راح يصير عندي كالبريشن اخر. هسه هذا هنا لازم اصفره اعتبار ما اعرف شيء. زين، هسه اجي الى عندي هذا 60 لازم اروح، طبعا هاي 200 خليها، خل اطلع 3 او موجتين. على اي اساس سويت 300 ليش يعني؟ شلون؟ هسه احنا راح ندي هاي المسافه من هنا لهنا، هاي من هنا لهنا انا راح اصير 100. اي، فانا اطلع 300، اطلع موجتين لان الساعه 250 ما طلعت اسمه، فاقدر بس بالجين لانه مسافه كبيره حتى اشوفها واضحه اكثر. هي 250 تكفي يعني عادي. هسه الانجل هنا اغيره 60،
الفريكونسي طبعا نفس الرسم، الاكس فاليو نفسه. زين يعني هسه كل بروب زاويه الاكس فاليو مالته ثابته 12. لا مو شرط. يعني انا هسه عندي هذا البروب لنفس المصنع، هذا نفس المصنع، هاي تختلف، هاي تختلف. شوف يعني هاي لازم تقيسها بالمسطره، شعجب ما كاتب عليها الظاهر البروب. هاي تقدر هسه تقيسها. لا يعني هو شعجب ما مثبت هو، ما هذا يعني هذه تقريبا هسه تلاحظ يعني 8 او اقل 10 6 هاي نص اوكي. هنا ايش راح نرجع هسه؟ نرجع لمن؟ الى البيس. هذا راح اشوف احنا طبعا لو مسجلين على العموم ماكو مشكله. شوف هسه هنا هذه هسه البروب ديلي 0، لازم اخلي البروب ديلي هنا نص المية من هنا الى ان يصير. يعني شوف اسم الديلي، يعني جاي ازحف الموجه تروح بالمسافه الصحيحه. هسه تقريبا بس يسوي انه اسوي فاين الها حتى التدريجات اقل، يعني حتى اقدر بعكس الى ان تصير 100. هسه هاي 100 صارت اوكي. الان هاي الموجة الثانية شلون اقدر ابحث عنها؟ استاذ هاي المفروض ضعف المسافة مو 200 ساية 100. زين هي هاي طبعا هاي الموجة قد ال 200 هذه 200 196 200 يعني. الآن هسه يعني جهاز الاكس اكسد متعاير، اقدر اسوي سكاننج بالانجل بروب بزاوية 60. البروب ديلي 9.7 افترض يعني لو مسجلين ذاك طبعا ما اعرف ايش قد كان، بس اكيد يختلف عنه، لان ذاك الزاوية 70 اكيد يختلف عنه، هذا زاوية 60 كان بال 12. طبعا اهم شغلة هي بالفحص انه انت تعاير بشكل صحيح. يعني اذا صارت المعايرة ملخبطة كل النتائج فحصك يعني ايش راح يصير؟ راح يصير نوت كوريكت، يعني انت راح تطلع لي عيب من تقيس المسافة مالته مو نفس المسافة الحقيقية اللي هي موجودة بالاسماء. هذا شنو معناته؟ معناته انه انت ما مسوي كاليبريشن للموجة بمكانها الصحيح. زين هسه اكو سؤال استفسار على هاي الحالة؟ طبعا هذا هم نستفيد من عنده. انا شنو عندي؟ عين السمك مالتها، اجي اقاطع الدف، يعني خلينا نسميه سمك مع هاي النقطة اللي هي يعني اي سمك عندي انا قاطعه هنا، فراح تطلع لي الروت، يعني راح يطلع لي اشارة هذا الروت. واشوف الفل سكيب، فراح يطلع لي خط الثاني اللي هو المسافة من السنتر الى البروب، حتى احصر الزاوية اللي قد انا افحص بيها. يعني هي طبعا هي بمنطقة الهاز، هي منطقة الهاز. زين الحالة انه انا من افحص ب60
طبعا لازم افحص بروبين ولازم افحص جهتين. اوكي احنا يعني مو بروب واحد زاويه واحده. لا، اذا اسوي سكاننج يعني هذا طبعا لازم تاخذونه يعني شلون تركيه بالذان. لازم افحص ب 2 انجلز، والانجلز المتقاربه، يعني مو مثلا انا هسه عندي سمك مثلا مثلا خلينا نقول 30 وانا افحص مثلا بزاويه 80 بعيد عنه، طبعا يعني افحص 45 60 حتى 70 قريبه بعيده عنه زاويه، لانه حتى شنو يعني العيوب تعامد مالت يعني هي الزاويه تكون الانعكاس شلون نقدر نقول نتحسسه، موجه تتحسسه حتى تطلع اشاره هنا. بس اذا ماكو هذا معناته انه الزاويه اللي اختاريتها مو صحيحه. بعض الحالات اذا افحص على جهه واحده بس، هو طبعا هنا محدد يعني ستقول لي السؤال ممكن يكون كالاتي: هل انه بالامكان دائما اقدر افحص على جهتين؟ اقول لك لا، مو دائما. مو دائما شلون؟ مثلا هسه انا عندي فلنجه، فرض هنا فلنجه وجوين مال صفحه الفلنجه، اقدر ما يصير. ما ملاحظين الفلنجه؟ اكو مكان اقدر افحص من جهه الفلنجه. هسه هذه هاي فلنجه صحيح؟ يعني هذا البروب اقدر اخليه هنا، ممكن هذا جوين ما يعطيني انديكيت صحيح؟ اقدر بس فقط من جهه واحده، الجهه الثانيه ما اقدر، يعني هذا ايش راح يصير؟ راح يصير زاويه بحيث انه ما راح يعطيني المكان احتمال يضرب هنا. اصلا استاذ علي ما يجي هذا، لا هو قلت لك يعني يجي بالحديد وانتهت القضيه. يعني انت حتى تحتاج اريا تمشي عليها البروب لازم تكون مستويه مو مائله، وهو منها مائل فما فممكن انه فقط من جهه واحده. يعني هذا السؤال قد يكون يعني يتبادر الى الذهن انه يعني الفحص هل بالامكان كل الحالات او دائما انه يصير بجهتين؟ لا، بعض الحالات واكو حالات اخرى طبعا ما ذكرتها ممكن انه يعني مثلا افرض مثلا انا عندي بايب مثلا ملحوم على مخترق مثلا منها، يعني وهذا هنا شنو عندي بليته زين، وهذا جوين اريد افحصه، فبعد ما اقدر افحص فقط منطقه جهه واحده. استاذ عندنا مغمور، ها فالشيء مغمور، احنا مو عندنا اثنين فحص. الفحص المغمور ذاك اغلب ما يكون مصنعي، يعني ذاك مو مال سايت. ذاك عندك انت جهاز مالتك يعني مهيئ وواضح، هو مختلف عن هذا الجهاز. اي موتورايز يصير، يعني موتور يمشي وشاشه، وطبعا ما يتعب مجرد بس يسيت البارامترز والديلي وما اعرف ايش ويشغل الموتور، وهو طبعا يمشي على العينه. طبعا الحلو به انه انت حتى اذا اكو اشكال معقده كومبلكس شيب يقدر يفحصها بالمغمور. اوكي استاذ احنا ما عندنا قانون السنان هاي مال الفي 1 وفي 2، هسه احنا هاي بدنا نفحص في 1، الفي 2 سرعه شنو؟ الفي 1 وانا شنو عندي هذا هنا الفي 1، انتم محسبالكم هنا الفي 1، هذا الفي 1 هنا البلاستيك، هذا بلاستيك. هاي في 1. الفي 2 اللي هي راح تتولد مو موجه، يعني هنا انت اساسا هي موجه طوليه سقطت هنا، حصلت من عندها على شير ويف، فصار عندك قانون سنير انه الموجه اللي تخترق وين هذا كله بلاستيك، يعني معناها هذا بلاستيك. حتى تحصل على موجه هنا لازم اول مره السقط طوليه يصير هنا قصيه. قلنا قد الزاويه اللي حتى تحصل من عندها بين 27 الى 57. هاي الزاويه حرجه الاولى والثانيه، بيناتهم راح احصل على اليمن على زاويه اللي هي يعني 45 ممكن، 60 ممكن، 70 ممكن، 80 ممكن، و30 ممكن.
الماتيريال الاول هو ماتيريال بلاستيك البلاستيك بالنسبه البرو. اي الماتيريال الثاني معدن واحد. معدن اللي انت تريد تفحصه يعني. صار معدن. اوكي. اذا اكو سؤال استفسار، أوكي، محاضره واضحه لو بها. سرعة البرو من انا حصلها مثلا يصير حديد انا حافظه سرعته. سرعة اللي داخل البلاستيك او البرو من القاها. موجوده يعني هذا يعني بعض الاحيان ينطيها يعني. حتى نطلع زاوية الانكسار. اي هذه هسه شوف هنا تيست ماتيريال باريوم معروف ايش تنقسم يورانيوم زين والسرعه الزوايا مالته والسرعه هي اللونجيتودينال والشير ويف زين تمام. هاي موجود PDF. نعتقد واضحه يعني ماكو فد شيء يعني. هي هاي مشكله اليوتي، لازم انت ايش قد ما تشتغل ايش قد ما عندك عدد ساعات عمل يقاس بهذا الخبره مالتك، تقاس بعدد ساعات العمل يعني بالسايت، مو يعني انت حصلت على الليفل وقعدت لا. وغالبا احنا ما يعني شغل اليوتي مو شغل دائمي يعني شغله هي اذا عجز الار تي في بحالات نرجع الى اليوتي. استخدامه قليل. اي هذا طبعا هو مبدأ